فك اخويا فك، مالك مالك بهذا الحال؟ كل هذا ماجيك الى خرجنا منه غادي نحكي لهم واش صار. ما عرفتش اش نهضر مع واحد الميت. تمتم ولا هضر، دير اللي بغيت اخويا، خذ راحتك. صافي يا صاحبي. صافي يا صاحبي. واه محلي حسب لي راك ميت. كانت الصوالح حساب لي ديك شي شرارات تستعد القوة ديالك وسترجع الذاكرة ديالك باش تخرج من هاد الغابة. دابا تخيل اخويا عثمان راه قاعد عليها وكتشوف فيك وكتضحك. محمد وي قعدني حداه. علاش هربت على الناس؟ علاش وصلت لهاد الغاب؟ انا هربت ولكن هاد الموضوع ما يهمش. المهم هو تذكر الحياة ديالك. رجع.